Algérien دمي حار وما نوليش اللور. التاريخ le laxisme نتكلم عليه هذا constaté ناه في الفترة الاخيره. انا en 2019 بالماضي كان صارم، هو اللي جبنا كاس امم افريقيا وحده، جبنا كاس امم افريقيا بالصرامه تاعو، ب le savoir-faire تاعو. ولكن 3 ans après, les données sont là. نعطيك انا حقائق، انا ما نتكلم من العدم، نعطيك حقائق بلي ولا حاله تراخي في المنتخب. وهذه مانيش قلت اني داخل المنتخب عندي معلومات، لا، ما عنديش معلومات، عندي un constat اللي نديرو. ولكن ce que je dis donc, c'est du passé, ça je sais. عطال droitier يلعب côté gauche، عندك des arrières gauches، بن سبعيني اللي يدير carton rouge في 30 دقيقه، ثم باش التقنيين يقول لك يخرج لك un défenseur، لازم تخرج attaquant ولا milieu offensif وتدخل des مدافع باش يكون عندك équilibre في المنظومة الدفاعيه. انت لا، تخلي الامر على ما هو عليه باش ما تخرج les attaquants تاعك وتحكم انت بالنصر ديروها un arrière gauche. هاد المعطيات ومحرز اللي en 2019 خوف من les attaquants. محرز، اسمح لي برك، ماهيش طبيعيه. يعني نقول لك ماهوش طبيعي. les techniciens يقولوا لك عندما يخرج مدافع دير un changement. Les techniciens ماشي رفيق وحيد، اللي يعرفوا كرة القدم. خرج مدافع ولا عندك ساعة لعب مازال تلعب فيها ولا وسط ميدان هجومي ودخل un défenseur pour تعاود ترد l'équilibre المنظومة الدفاعيه. هو ما دارهاش، ما خرج حتى واحد. Le même joueur اللي كان بالنصر داروا un arrière gauche. اما محرز en 2019 دقيقة retard على البيس في خاطر le stage avant la Coupe d'Afrique، يروح البيس كان صارم. 3 ans après خلاه يجوز vacances قبل la CAN. هذه المعطيات الطفيفة اللي نتكلم عليها، هاد الاشياء. توبا اللي كان يوجد روح يجي la Coupe d'Afrique, c'est un joueur confirmé، ما داش la Coupe d'Afrique. هاد الاشياء اللي كي تهضر له على joueur تقول على ما لعبتش فلان يطير فيك. هاد الاشياء tu es en train de parler de choix. انا راك قلت لك على prédominance، يعني y a un groupe dominant, y a un groupe dominant à l'intérieur de l'équipe nationale constitué de joueurs. Moi je suis un journaliste. كي قلت لك، اسمع يا سي يا شيخ، كي قلت لك en 2019 كنا avant بالماضي l'équipe كانت رايبه، كي جاب الماضي يقول لك le constat. قلت لك انا بالماضي هو اللي جاب الجزائر كاس امم افريقيا، هو كاش واحد من غيره. Ça c'est constat. انا نولي مليح كي نتكلم هكذا. عاود رجع. 3 ans après رجع الفريق كما كان. Non, non, 3 ans après جينا le laxisme تكلم عليه. صح الناس ما تتقبلش كي تقول لا لا غلطش وما يغلطش. انا نتفاهم، انا نعطيك les un constat. كي يقول لك انا ماشي دخل في les choix ديالو، انا نقول لك في la réaction، في رده الفعل. انا كي يقول لك اليوم الشيخ انت هو المدرب الوطني مثلا، نقول لك انيس بيا يظهر لي كصحفي كاعلامي كمتابع انه كان قادر ياخذ فرصة اكثر. عندك انت المبرر تقول لي مثلا لا ما عندكش الحق، ها ولا ما لعبتش. ولكن انك تروح في التعنيف الاعلام هنا وكانك انت في قرارة نفسك عباك بلي اخطات وما تحبش تعترف بلي اخطات وتروح في مواجهة مع الصحفيين ونولوا في حديث اخر. انا مانيش حاب نروح حديث المواجهه، انا حاب كل واحد في le rôle تاعو. انا نتكلم كصحفي مانيش الخصم تاعك، وتطرد لي كمدرب وما راكش الخصم تاعي. رانا في اثنين على اختلاف الرؤى بيننا نعمل من اجل مصلحة المنتخب الجزائري. Quand je dis maintenant باللي قناعتي كصحفي انه المدرب الوطني لم يمنح فرصة كاملة لعدد من اللاعبين، هذه حقيقة ن prouver ها لك A plus B. Ce que je demande pour l'intérêt de l'Algérie. قبل la qualification du mondial ولا تهضر après؟ من la Coupe d'Afrique وارواح، من la CAN وارواح. من les matchs. La CAN, la CAN, la phase finale, la phase finale. خرجنا بال premier tour، خلينا. نعطيك un exemple، نعطيك la CAN ما لعبش، كي ما لعبش عموره، ما لعبش، كي سقساوه يرد بعنف. معليش نعطيك واحد مثلا، ممكن يكون على خطا، ممكن عنده نظره تقنية انا ما نعرفهاش، ولكن كصحفي واش نقول لك؟ حماش جا dans un stage فيه deux matchs amicaux، ما لعب ولا دقيقه، ما عاودش عيط له. من حقنا نطرحوا السؤال ومن حقك انت تجاوب ولا ما تجاوبش، ولكن ماشي من حقك انك تروح في التخوين، في الكلام الزايد. انا ce que je dis يخرجك على le débat، تهضر له كلمة يقول لك انت خونه، فرحتوا درتوا، هذا الكلام ماشي مليح. انا ce que je demande انا، ونقدر نكون على خطا، انا نعطي وجهه نظر ونسيي نعطيك un argument qui tient la route فقط، ما عنديش الحقيقة المطلقه. شيخ، انا واش نقول لك؟ من مصلحة المنتخب ضخ من دماء جديدة والتخلص من عقده هؤلاء اللاعبين اللي اشكرهم على ما قدموه للجزائر، التخلص من عقده هؤلاء الذين منحونا كاس. بصح يا رفيق من الحوار ولا غير تسمح لي برك. على كل حال نشارك معنا. من كثرة النقاشات. والله غير يبين كانه جمال بلماضي، يعني من كثره les critiques يبان كانه جمال بلماضي a prémédité la sortie من الكان ولا prémédité la sortie de la Coupe du monde. لا، سامحني سامحني، مانيش نهضر عليك. انت اللي دخلتنا، انت اللي حديث الصحافه. رجاء. حديث الصحافه. Est-ce que c'est trop demandé pour un journaliste؟ Est-ce que c'est trop demandé باش انه على المدرب الوطني منح فرصة كاملة متكاملة لكل اللاعبين من اجل مصلحة المنتخب؟ نقطة الى السطر. هذا واش نقول لك، هذا واش نتكلم معاك. انا نعطيك، نقول لك un arrière droit لعبوا arrière gauche، un arrière droit لعبوا gauche، وحياتو كاع كان blessé وعاد arrière gauche. استمر يا امين، شكرا معنا امين. Possible، est-ce que اليوم مثلا واش راني حاير، اليوم اي حاجة في مصلحة بالماضي، لا ça c'est bon، هضر بالماضي، اي حاجة شغل une critique تنوض القيامة عليها وكانه ممنوع علينا ندور. لا لا. ما عنديش الحقيقه، انا من وجهه نظري وما عنديش الحقيقه، من وجهه نظري العيب عليا اني ما نمدش l'argument qui tient la route. ممكن عنده راي اخر avec un argument نتقبله، ولكن انه اللي يتكلم، واحد يقول لك عندك حسابات معاه، واحد يقول لك il a prémédité، هذا كلام ما نقدروش n'avancer في المنتخب. انا عندي مصلحة الجزائر قبل كل شيء، نقدر نغلط، نقدم الراي تاعي، اللي عجبه عجبه، اللي ما عجبوش ما عجبوش.